السلام عليكم الدراري، كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ نتمنى يكون كلشي على ما يرام. كما وعدتكم الاخوان، اليوم فيديو جديد. كما تشوفوا هاد السماعات ديال الايفون بلوتوث، سماعات كيتمان ليزيات. المهم غادي نديروا لهم واحد الاصلاح، واللوازم هو ليتان وكاويه وكاويه الحرش. ونتمنىكم الاخوان تشاركوا معايا في القناه، ديروا القناه ديالكم ودعموها، واللي بغى يصاوب شي حاجه يكتب لي في الكومونتير، يكون غير خيرا. تبارك الله عليكم الاخوان، خليكم على الفيديو.